وفاء. صلي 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 على من بشرت كتب به ومن جرت ياه خوارق زارت بآي من قد سلف مولده قد أخمدت ياه نيار أوقدت غارت مياه فجرت الأصر يرمي أسقفا وخر كل صنم لمولد المقدم أعظم به من معلم للمرتضى من قد نفى وثاقبات الأنجم ترمي لكل مجرم لصون سر الأكرام عن كاهن طغت رفا ونوره قد نور أفق البلاد أبصارا في الحين قصر قيصر من أجله منكشفا بمولد الهادي البشير سبق الصغير والكبير رغما لصاحب النكير أو حاسد قد جنفا به يرجي ملكي رقاب أولي الشرك.